قصة جوزي اتفق مع صاحبه واللي حصل. أحكي لكم من الأول قبل ما أقول لكم اللي حصل. أنا اسمي تهاني. أحكي لكم موقف وبعدين أرجع أكمل لكم التفاصيل بتاعتي. في يوم كنت قاعدة على الكنبة وإحنا في الصيف وبسمع التلفزيون وشغالة بقطع الفاصوليا ولابسة جلابية بيتي قصيرة ومشمرة الجلابية علشان أقعد براحتي. وفجأة لقيت الباب بيرزع مش بيخبط. قمت مخضوضة، ما كانش معايا حد في الشقة. قلت مين؟ قال لي افتحي أنا حامد. فتحت وأنا مخضوضة، هو في إيه؟ قال لي الحقي يا ست تهاني، جوزك عصمت اتضرب في الشارع وسايح في دمه. ما فكرتش في حاجة خالص، جريت وراه على السلم بالجلابية لبيتي، وانتوا أكيد فاهمين المنظر كان زبالة وأنا تخينة حبة. فالمنظر ما كانش كويس أبدا، ولقيت الناس بتصفر وبتعاكس والعيال ابتدت تاخد بالها. وببص على حامد صاحب جوزي، لقيته اتبخر خالص مش موجود. أنا وقفت بحاول أجمع، يوه يكون راح فين؟ طيب وجوزي؟ طيب أعمل إيه؟ وطبعا ابتدى الكلام القذر والناس نظراتها تزيد، وكمان نازلة حافية ملحقتش ألبس شبشب. راحت ست جيراني جدعة لما شافتني بالمنظر ده، والعيال ابتدت تتلم واللي بيصور. نزلت عليا جري بعباية، لبستهاني ولبستني شبشب وقالت لي تعالي عندي يا أختي، مالك في إيه؟ قلت لها اللي حصل وقعدت أبكي، وهي تهديني وتقولي حاولي تتصلي بجوزك، طيب حاولي تتصلي بحامد. أنا قاعدة أتصل بده وبده، محدش تليفونه بيرد، كنت هتجنن. المهم قعدت ساعتين على أعصابي وقلت أقوم أشوف جوزي في المستشفيات، ما هو مفيش حس ولا خبر وأنا مش عارفة أعمل إيه. ونزلت ولفيت تقريبا كل المستشفيات القريبة والبعيدة اللي ممكن تستقبل حالة طوارئ حوادث، وطبعا كل ده وجوزي مش بيرد عليا. بعد شوية لقيته بيتصل بيا، بيقول لي إيه فينك؟ أنا طبعا مخضوضة وقلبي واقع في رجليا ومتبهدلة في اللف وقلة الأدب من الناس في الشارع وقلق وحاجة يعني آخر قرف. وقبل نكمل لكم أحب أقول لكم تفاصيلي. أنا عندي 31 سنة، اتجوزت 3 مرات، مرة وأنا 16 سنة. أيوة، أنا ما كملتش تعليمي، كنت شغالة في مصنع ملابس وجسمي زي ما بيقولوا كان فاير ولسه عيلة صغيرة. الراجل صاحب المصنع ده كان معروف عنه إنه راجل محترم جدا وبتاع ربنا قوي وله في الخير. المهم اشتغلت عنده فترة وبعدين عرفت إنه مالوش في الحرام، بس كل شوية يتجوز بنت من البنات عرفي، وإنه أساساً فاتح المصنع ده علشان كده. وهو مش دخله الأساسي من هنا، هو كان مدير شركة كبيرة وهنا ده كان لمزاجه. وبعدين اتكشفت إنه ما كانش المزاجه لوحده، أيوة، يعني كان ممكن يجي واحد صاحبه يبص علينا. وطبعا كله جوازات عرفي، والأهالي كانت عارفة، والجوازة ما كانتش بتستمر 4 شهور على بعض، بس بعدها البنت بتاخد مبلغ حلو جدا. يعني بالنسبة لينا والوقت ده 100,000 جنيه ده رقم كبير جدا. المهم اتجوزت الحاج صاحب المصنع، ودي أول جوازة ليا، وهو كان جدع قوي معايا. لما عرف إن أهلي كلوا عليا الفلوس اللي خدوها منه، قال لي هاخدك محافظة تاني، بس هطلقك هناك وهجوزك راجل تاني هيديكي الفلوس ليكي انتي، ومن فلوسه والشقة اللي هيجيبها لك تقدري تبدأي حياة جديدة بعيد عن أهلك، واعملي لك مشروع وعيشي منه. وده اللي حصل، واتجوزت وخدت استوديو شقة عبارة عن أوضة واحدة، بس كانت ممتازة معايا قوي. وخدت من الجوازة دي 50,000 جنيه، وطلقني وكنت وقتها بداية 17 سنة. طبعا مش معايا ورق ولا قادرة أعمل أي حاجة خالص، ومحتاجة حد يكون ظهر وسند ليا ويكون أمين عليا. قابلت عصمت، كان في الوقت ده أكبر مني ب10 سنين، وكان صبي ميكانيكي إيديه تتلف في حرير حرفياً، صبي شاطر جداً، بس الدنيا جاية عليه ومش معاه فلوس يفتح بيها حاجة لوحده. قلت له وقتها بص، هنتفق، هتفتح ورشة صغيرة بفلوسي، بس بشرط هتكتب عليا واتجوزك وابقى مراتك في السر وشريكتك في العلن. ووافق، وفضلنا 8 سنين على الوضع ده، مراته في السر وشريكته في الورشة في العلن. وطبعا الورشة كبرت وبقى لينا محل إكسسوارات جنبها، والتجارة وسعت شوية، وعملت لنفسي كوافير واديته البنت تديره، وأنا ليا 40% من الأرباح وهي 60%. وعلى فكرة عصمت كنت عاملة معاه اتفاق إنه له 70% من وارد الورشة وأنا 30% بس،
وبالنسبة للمحل 50% ل50%. كانت الدنيا زي الفل وماشية وأنا تمام التمام، لحد ما مرات عصمت اكتشفت إنه متجوزني. حاولت تخليه يطلقني. هو خاف إني أخد منه كل حاجة، لأن كل حاجة كانت باسمي. الشراكة دي كانت بالحب من غير ورق. ما أنا نسيت أقول لكم، أنا لما كنت 17 سنة اتعرفت على شاب محامي كده جدع، لا مؤاخذة في الكلمة، يبيع أبوه علشان القرش. وأنا عارفة نفسي ماليش في الدنيا حد بعد ما سبت أهلي. هو كان عشمان فيا أنا شخصياً، بس كنت عارفة لو لمسني هيدوسني، فما سبتوش يقرب مني. بس في نفس الوقت كنت بخلي طول الوقت الباب بيني وبينه مفتوح، ومش بخليه ييأس. ولما جيت أشارك عصمت كتبوا الأول وصولات أمانة، وبعدها علشان عصمت ياخد الوصولات اللي كتبها عليا أبيض رجع لي الورشة باسمي، لأنها كانت مكتوبة في الأول باسم عصمت، لأني ما كنتش لسه بلغت السن القانوني. ولما وصلت السن القانوني اتكتب كل حاجة باسمي. وطبعا المحامي طول الوقت عشمان فيا، بس أنا ما كنتش بسيبه يكسر عيني أبدا، علشان ما يفكرش إنه له حق عندي. اللي كان بيعمله ليا لو 8 جنيه كنت بدفع 10 جنيه. بس أنا في كل ده ما كنتش متعلمة، جهلة، ما بعرفش أقرأ ولا أكتب، بس ما كنتش بثق في حد، فكنت دايما ببقى واخدة حذري في كل حاجة ومن أي حد. أنا من أول جوازة وما حسيتش بالأمان، حسيت إني مرعوبة أتحط في الموقف الرخيص ده تاني، وخدت قرار إني مش هسيب الدنيا تعمل فيا كده تاني. كان راجل كويس هو، بس كان راجل اشتري واحدة. يتهيالي انتوا فهمتوا، مش محتاجة أوضح أكتر من كده. واللي بعده، وبيفضلوا لحد ما يزهقوا للآخر، وهم اللي بيقرروا كل حاجة، وإمتى كل حاجة تنتهي، إمتى أكون خدت حقي بفلوسه، وإمتى هيمشي، وإمتى هيجي. حاجات كتيرة قوي. أنا لما اتجوزت عصمت اتجوزته بس علشان دفعت فيه فلوس. اتجوزته علشان ما يتحكمش فيا ويبقى روحه في إيدي. مراته الأولانية كنت بقوله دي تقدر تعمل فيها اللي انت عايزه، لكن تيجي عندي أنا وتقف وتعرف إنك متجوزني بفلوسي. كنت بقول كده، كنت بحاول أبقى قوية، بس الحقيقة إني حبيته وخفت يحس. كنت مرعوبة إنه يشوف الحب ده في عينيا. حسيت إنه راجل وجدع، بس كنت خايفة منه، كنت مرعوبة. على فكرة، الست مننا مهما قويت هي قصاد إنسانيتها بتبقى ضعيفة، بتبقى محتاجة تضعف وتترمي بين إيدين راجل وتحس إنه مغلفها وشايلها في حضنه. مهما حاولت تبين بره إنها ب100 راجل، جوه بتبقى محتاجة تتشاف كست، ومش كأي ست لأ، بتبقى عايزة تتشاف في صورة الست اللي هي اتربت إن الست لازم تكون عليها. ما تستغربوش، رغم إننا مش بنبين ده، بس كل واحدة مننا بتبقى جواها صورة عن الست. بس على فكرة بنخاف نعمل كده، لأن ببساطة الصورة دي لو طلعت والراجل ما قدرهاش هيكسر الست، وهيأكد له إنها فاشلة تكون ست. وده أصعب إحساس ممكن تحسه واحدة. أنا مشاعري خدتني شوية بعيد عن اللي حصل، أو قريب، مش عارفة. أنا عارفة إن مرات عصمت الأولى اتجرحت جداً لما عرفت إنه متجوز عليها وفضل معايا 8 سنين متصلة، بس أنا ما فكرتش فيها ولا في عيالها. أنا كنت عايزة أنا أعيشه بس. معرفش هي ما جتش على بالي في مشاعرها خالص، وأنا كنت مع جوزها غير ما هي معاه خالص، وهي فاكرة إني الست اللي جوزها بيتمناها. لكن الحقيقة عصمت كان شايف إني شوال فلوس وبس، وأنا على فكرة كنت شايفاها إنها هي قادرة تكون نموذج الست اللي جوايا ونفسي أبقى عليها، بس مش عارفة أكونه. هي سمعت من عصمت كل حاجة عني، وسمعت الظروف اللي خلته يتجوزني، وعرفت إني ما بعرفش أقرأ ولا أكتب، وإني معايا ختم هو اللي بيوقع بيه كل ورقي. يتهيألي دلوقتي انتوا فهمتوا اللي حصل. أيوة بالظبط، هي قالت لعصمت جوزي يخلي حامد يجي ويقول لي إنه سايح في دمه، وهي فهمت صح جدا. إني ست رغم اللي بظهره من بره، حست إني ضعيفة وأدركت نقطة ضعفي عندي. سرقوني، سرقوا كل حاجة، بس دي مش النهاية. والحقيقة إنه كل ده لسه ما حصلش. أنا بتخيل بعد ما أهلي وافقوا إني أتجوز راجل في سن صاحب المصنع اللي أنا شغالة فيه علشان الفلوس، حياتي ممكن تتدمر إزاي. وده السيناريو اللي تخيلته وجه على بالي، وشفت إنه ممكن يحصل في حياتي لو سبتهم. أنا مش صغيرة قوي زي ما كتبت في المشهد، أنا فعلا اسمي تهاني،
بس سني 25 سنة. وصاحب المصنع هو مش صاحب مصنع ولا حاجة، لكن ابن عمي عنده 31 سنة. ومن الأساس الجوازة دي مبنية على الفلوس. هو عايز يتجوزني علشان الميراث ما يطلعش برا العيلة. ثواني بس، هو أنا مكسوفة ليه أقول الحقيقة حتى في خيالي؟ هو أنا ليه كل ده بعافر علشان أقول اللي حصل فعلا؟ أنا كدابة، وكل اللي فات ده كدب. أنا بس حسيت برخص شديد من اللي حصل ومصدومة، مش متخيلة إن في إنسانة ممكن يحصل فيها كده. أنا بحاول أبرد ناري وأكتب أي حاجة، بس أنا جوزي وصاحبه كانوا بيهزروا مع بعض. صاحب جوزي نزلني الشارع أجري وراه بالجلابية لبيتي، واتصل بجوزي والناس بتتفرج عليا، وقال له اللي عمله وفضل يضحك وهو شايف إنه دمه خفيف. أنا ست عندي 31 سنة، وده حصل فيا فعلا. وتخيلوا رد فعل جوزي كان إيه؟ صعب تتخيلوه، أصل مفيش نطاعة ممكن تقرب منه حتى. قال لي وهو بيضحك: ده صاحبي وبيهزر، بس انتي شكلك كان مسخرة. تخيلوا جوزي مفهمش يعني إيه مراته نزلت بجلابية بيتي قصيرة في الشارع مخضوضة، وشايف إنه هزار بينه وبين صاحبه. الكارثة كانت في أمي، اللي لما قلت لها قالت لي: يا بنتي ما تخربيش بيتك. ده خلاني حتى في الخيال مش قادرة أكتب اللي حصل. أنا مش عارفة أقوله بسبب اللي قالته أمي. انتوا متخيلين إني مش عارفة أعيط ولا عارفة أستوعب؟ أنا تعبانة ومش فاهمة هو ممكن يكون في إنسان شايف إن مشاعر الإنسان اللي هو متجوزها وسطرتها ينفع تكون هزار وضحك بينه وبين أصحابه، ولا في عايزة تحافظ على بيت بالشكل ده. أنا مش عارفة الزمن المقلوب ولا أنا اللي غلط. ياريت تقولولي في الكومنتات لو وصلتوا لحد هنا، شايفين إيه؟